اذا السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. كما كتشوفوا اليوم ان شاء الله غادي نديرو ريزومي دي شابيتر، يعني من شابيتر 16 للشابيتر 20 ديال لوفر ديال كونديد ان شاء الله، باش يبقاو لنا 10 ديال لي شابيتر باش نكملوا الروايه ان شاء الله باذن الله. المهم chapitre 6. Durant sa fuite avec son valet, Candide tue deux singes qui s'en prenaient à deux femmes en provoquant la colère de la tribu des Oreillons. يعني في الفصل 16 يعني بوندون الهرب ديالو، يعني الهرب ديال كونديد ولو فالي ديالو كما قلنا الخادم كاكامبو. كونديد قتل واحد جوج قروده يعني كي سي بروني ا دو فام، يعني كانوا كي يديرونجيو واحد جوج عيالات. يعني في لافويت ديالو هنايا يعني مناش هرب من القتل او من الحرب اللي كانت ديال لي جيسويت اللي قلنا ديال اليسوعيون اللي كان معاهم كونديد وكاكامبو، وهو تما فاش قتل الاخ ديال كونيغوند الحبيبه ديالو. علاش قتلو؟ لانه كان رافض يعني ان كونديد يتزوج بختو كونيغوند. هادشي في الفصل 16. في الفصل 17 كونديد quitte le pays et se dirige vers Cayenne. Il rencontre sur sa route un pays où l'or se ramasse à la pelle et qui est si courant qu'il ne sert pas de monnaie. Candide en conclut qu'il a découvert l'Eldorado. إذا في شابتر 17 كونديد يعني خرج من البلاد et se dirige vers Cayenne، يعني ومشى لكاين. كاين هي واحد المدينة كتواجد في غينيا الفرنسية، ماشي غينيا بيساو وماشي غينيا كوناكري. هاد كاينه واحد غينيا الفرنسيه كيقولوا ليها لا غيني فرونسيز. il rencontre sur sa route un pays où l'or se ramasse à la pelle، يعني في الطريق ديالو لقى واحد البلاد où l'or se ramasse à la pelle، يعني الذهب كتجمع يعني بالباله ولا بالجرافه كما كنقولوا. et qui est si courant qu'il ne sert pas de monnaie، يعني اكتشف ان ما كاينش تما لا فلوس لا مبادلات لا والو. كونديد اون كونكلو كيل ا ديكوفير ليلدورادو، يعني كونديد استنتج انه اكتشف ليلدورادو. وليلدورادو هي واحد المنطقه كاينه يعني قبيله كاينه في امريكا الجنوبيه، وهي منطقه غنيه بالذهب. فهمتوا؟ في شابيتر 18 Candide et son valet vécurent dans cet Eldorado un mois, en apprenant à découvrir les cultures locales. Ensuite, ils demandèrent à repartir pour libérer Cunégonde à Buenos Aires, emportant pour cela autant d'or que possible. إذن في شابيتر 18 أو في الفصل 18 كونديد et son valet يعني كونديد والخادم ديالو كاكامبو فيكور يعني سكنوا أو قطنوا في هاد إلدورادو ان موا، يعني شهر جلسوا فيها شهر. en apprenant à découvrir les cultures locales، يعني كانوا كيكتشفوا يعني الثقافات المحلية اللي كتعرفها إلدورادو. Ensuite, ils demandèrent à repartir pour libérer Cunégonde، يعني تطلب منهم انهم يمشيو باش يحرروا كونيغوند ا بوينوس ايرس. بوينوس ايرس كما قلنا هي عاصمة الارجنتين، بوينوس ايرس. emportant pour cela autant d'or que possible، يعني ودا معاه ما يمكن يعني انه يدي معاه ديال الذهب. explication des mots difficiles او شرح المفردات الصعبة. كاين كما قلنا هي مدينة في غينيا الفرنسية. إلدورادو هي منطقة في أمريكا الجنوبية وهي غنية بالذهب. بوينوس آيرس هي عاصمة الأرجنتين. لابيل فين شفناها؟ ها هي. Il rencontre sur sa route un pays où l'or se ramasse à la pelle، يعني واحد البلاد يعني كان فيها الذهب تقدر تهزو بالجرافة وتديه معك. لابيل سي الجرافة. فيكور هنايا قلنا كونديد اي سون فالي يعني كاكامبو الخادم ديالو فيكور دون سيت إلدورادو ان موا، يعني جلسوا هي سكنوا او قطنوا، يعني جلسوا في ديك فيكور دون سيت إلدورادو تقريبا ان موا يعني شهر. ندوزو دابا للفصل 19. فصل 19 Candide envoie son valet pour libérer Cunégonde avec ce qui leur reste d'or après leur péril, tandis
que lui partirait les attendre à Venise. يعني في الشابيتر 19 كونديد صيفط الخادم ديالو يعني envoie يعني son valet يعني صيفط الخادم ديالو pour libérer كونيغوند يعني باش ينقذ كونيغوند avec ce qui le reste d'or يعني عطاه داكشي اللي بقى ليه من الذهب عطاه son valet كاكامبو باش يمشي ينقذ كونديد فهمتوا d'après leur périple tandis que lui partirait les attendre à Venise يعني ومشى مشى كونديد مشى يعني de lui partirait les attendre à Venise يعني مشى ينتظرهم وكونديد مشى كينتظرهم يعني كيتسنى كاكامبو ينقذ كونديد ينقذ كونيغوند وغادي يمشيو من بوينوس ايرس باش يتلاقاو مع كونديد في فينيس. فينيس هي مدينة البندقية في إيطاليا مدينة البندقية. في الشابيتر 20 Candide partage son voyage avec un homme encore plus débité que lui qui n'a plus rien dans la vie. Au cours de ce voyage, Candide en profite lors d'une bataille pour récupérer une partie de son butin et se dit que les mauvaises actions sont payées toujours. هذه bien sûr هذه قاعدة ضروري. Alors, chapitre 20, Candide partage son voyage avec un homme encore plus débité que lui. يعني كونديد يعني بحال الا قلتي عاود يعني السفر ديالو ويعني لو فواياج ديالو افيك ان نوم انكور بلو ديبيتي يعني مع واحد الراجل محبط كثار من كونديد كي نا بلو دو ريان دون لا في يعني ما بقى ليه حتى شي حاجه في الحياه يعني ما بقاش مسوق كما كنقولوا او ماسح السما بليكا كما كنقولوا باللغه ديالنا. او كور دو سو فواياج يعني من في الوقيته ديال هذا السفر هذا كونديد اون بروفيت لور دون باتاي يعني كونديد يعني بروفيت استغل واحد الحرب او معركه pour récupérer une partie de son butin يعني كونديد استغل هاد المعركه هادي pour récupérer باش يرد une partie de son butin يعني يرد واحد شويه ولا واحد الجزء من الغنيمه ديالو de son butin او butin c'est غنيمه et se dit que les mauvaises actions se payent toujours يعني قال باللي راه les mauvaises actions يعني les actions الخايبين او les aventures او المغامرات او الاشياء الخايبين ديما كنخلصوا عليهم. explication des mots difficiles او شرح الكلمات الصعبه. فينيس قلنا مدينه في ايطاليا بالعربيه تدعى البندقيه. ديبيتي هي ديبيتي هي Candide partage son voyage avec un homme encore plus débité que lui. Dépité, c'est محبط مكتئب منزعج يعني tout ce qui est pessimiste يعني كل ما هو يعني ماشي متفائل يعني راكم عارفين هاي ديبيتي محبط مكتئب ومنزعج. باتاي كما قلنا معركة أو حرب. بوتان يعني الغنيمه. اذا كانوا هادو هما 4 ديال الفصول ما كنبغيش نطول عليكم في الفصول بزاف يعني باش ما تملوش من الفيديو فكنتمنى انكم يعني ترجعوا هذاك التفاعل ديالكم اللي كان باسكو هاد جوج فيديوهات اللي لحت ديال كونديد اللي فات والدرس الثالث ديال تفاوت الدول يعني تفاوت النمو بين دول الشمال والجنوب ما عجبنيش يعني صراحه ما عجبنيش ما عرفتش يعني المشكل فين كاين فكنتمنى انكم ترجعوا باش انكم تشوفوا الفيديوهات اللي غادي تستافدوا منهم. والمهم كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا منه وكنتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم والى فيديو اخر ان شاء الله.